السلام عليكم. في البداية الف الف مبروك للمنتخب المغربي. شوف، اقسم بالله انا كنقول لكم هذه البطولة حنا كنا دايرين غير تجربه لهذا المنتخب، كنا دايرين غير تجربه، غير تجربه وغير تجربه، كنا دايرين غير تجربه ولعبنا كورة عادي. ولكن الاستفزازات اللي داروا لنا الجماهير السعودية والاعلام السعودي والاعلام الخليجي، ما تستفزش المغاربة صاحبي، ما تستفزش المغاربه. شخصيا اي نتيجة غتجي من بعد، وحق لا اله الا الله، اقسم بلا اله الا الله محمد رسول الله، ما كتهمني، والله ما كتهمني، بالله ما كتهمني. صافي، حلوا فمهم، اعطيناهم. كل واحد يعرف حدو، كل واحد اش يعرف حدو. قال لك جيبوا لنا المغاربه، ها المغاربة جبنا لكم، ومع كامل احتراماتي هاد المغاربة اللي جبنا لكم ولا ما جبناش لكم، ها وما جبناش لكم ديال الاولمبي، ما جبناش لكم ديال اقل من 20 سنه، ما جبناش لكم ديال اقل من 17 سنه، جبنا لكم الدراري ديال البطولة والدراري كيلعبوا عندكم وكانوا رجاله. من بعد المقابلة حتى هما يمكن اعتقد بانهم وصلاتهم الاصداء اللي جاية من الشارع المغربي، وكانوا رجاله، كانوا في المستوى، كانوا في المستوى. ما تبقاش تحل فمك على المغرب، ما تبقاش تحل فمك على المغرب. راه شوف، ما كنبغيش نهضر على الدول، وحق الرب ما كنبغيش نهضر على الشعوب، ولكن كيضرونا، كيضرونا، وبالاخص الشعوب الخليجيه. الشعوب الخليجية كلينا معاهم وشربنا معاهم وخير كتافنا من عندهم، ولكن كيضروك، كيضروك، كيضروك هذوك الناس. بحال تيقول لك إيه، هضر هضر. راه شوف، اقسم بالله، شوف، راه غير هذه 3 سنين ولا 4 سنين والله ما كان شي واحد في المغرب كيتفرج في البطولة الخليجيه، بالله ما كان كيتفرج، ما كاينش كيتفرج، والو والو والو. حتى ناض سمو الامير بن سلمان مع تركي آل الشيخ وداروا واحد الثورة داروا واحد الثورة في كره القدم، وجا رونالدو، عاد باش شي وحدين عاد باش ناضوا وقال لك حنا راه عندنا فريق وعندنا كره. احترموا صاحبي، راه التاريخ يحترم. راه التاريخ الا جينا نشوفوا التاريخ ديال مصر والجزائر وتونس والمغرب، راه فايتينكم اصاحبي. راه التاريخ، راه سيروا قراو التاريخ، سيروا قراو التاريخ. راه التاريخ يدرس، يدرس. التاريخ كنرجعوا ليه باش ناخذوا العبار، باش ناخذوا الدروس. ما يمكنلكش تنسى التاريخ. 13-1 في 1961 المغرب، ولا ما عرفت 62 في الالعاب العربيه، ما عرفت في سوريا ولا ما عرفت فين، المغرب ربح المملكه، ربح السعودية ب 13-1، 13-1. وفي ال game لعبنا تسعة ال game، وهذا ال game هو العاشر، ربحنا اربعة الخطرات وتعادلنا ثلاثة الخطرات وخسرنا ثلاثة الخطرات اعتقد. وهذه هي هذا هو الانتصار الخامس، هذا هو الانتصار الخامس للمنتخب المغربي على المنتخب السعودي. يا صاحبي حشومه، تبقى جيبوا لينا المغرب، والله العظيم الشيء المغرب انتم لا بغيتو تفوزوا مروا علينا وحسستونا بحال لاعبين مع الريال ولا لاعبين مع البارسا. عارفينكم، حنا عارفين. قال لك شوف، تيقول لك واحد المثل، تيقول لك بغينا نكونوا اسياد الارض، قال لي حتى يموتوا اللي كيعرفوكم. حنا كنعرفوكم، مصر كيعرفوكم، التوانسة كيعرفوكم، الجزائريين كيعرفوكم، كيعرفوا تاريخ كرة القدم ديالكم. يمكن اعتقد، وهذه اجزم عليها، بان نحن شمال افريقيا نعرف تاريخكم الكروي اكثر منكم، اكثر منكم. انا يوم كنت في حوار في live مع سواعده، قلت لهم المغاربه، قلت لهم المغرب ربحكم 13-1، قال لك انت بتخرف، والله العظيم قال لك بتخرف، قال لك بتخرف. قلت له بخرف؟ قال لي اه. وكتعرفوني انا غير كيقول لي شي واحد حتى مشيت جوجل، مشيت لجوجل، درت طا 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 طا، خرجت لي 13، صيفطتها له، بلوكاوني. ما تبقاوش اصاحبي، ما تبقاوش ديروا بحال هكا، عيب عليكم. تمشوا للفندق وديروا هذا شي. انا كنعاودها، والله العظيم كنعاودها. ومن هنا باغي نوجه واحد التحية لخويا ياسين اللي حط تصويرتي في الملعب. وفالك طيب اخويا ياسين، فالك طيب، وجودك ورحلتك من الامارات حتى لقطر وانا معاك، معاك روحيا. بالروح ديالي انا معاك، وانت بالروح ديالك معايا، وحتى تصورتي في الملعب. كنشكرك بزاف، شكرا جزيلا بزاف. وكنشكر كلشي، الحنشه، هشام الشلح فاش كنت مصور مع بن عبيد قلت ناني مشينا فيها. الشلح مقبل خويا مقبل، انا كنعرف مقبل. شوف مقبل عنده واحد الروح، انا مازال كنضبط الاعصاب ديالو. كاين مقبل ما كيضبطش الاعصاب، كيضبطش الاعصاب. انا مع الله فاش تمارك هذاك البيت مع الله شنو دار، وفاش صفر الحكم نهاية المقابلة مع الله شنو دار. راه المغرب يا صاحبي غير هادي عامين. وتخيل دابا انشيلوتي احسن مدرب في العالم، البرازيل كيفكروا لينا في شهر 6 2026 اش غيديروا معانا، ووحدين باركين عندنا وانتم سيروا والله. نحن الأسود في الوغى نصرع كل من طغى، نهزم كل من بغى، ورانا شارا للوطن. اثنين تحية عسكرية فرقوا الصفوف. عاش الملك.